السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم ونمروا لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس نيميرو 5. سبق ودرنا لا كوريكسيون دو لا كيسيون ا. الناس اللي ما شافوهاش غادي يطلع لكم الفوق، يعني بامكانكم تكليكوا باش تشوفوا لا كوريكسيون. نمروا دابا لا كيسيون بي. démontrer par récurrence que pour tout n appartient à l'ensemble n, 13 divise 16 à la puissance n moins 3 à la puissance n. Le principe de récurrence se base sur trois étapes. La première étape, l'initialisation. La deuxième, l'hérédité. Et la troisième, la conclusion. وغادي نبداو بالinitialisation. قلنا شنو هي l'initialisation؟ غادي ناخذ le premier élément de cet ensemble. C'est quoi le premier élément de l'ensemble n? C'est 0. وغادي نكتب pour n égale à 0 باش ما نبقاش كل مره نعاود 13 divisé 16 à la puissance n moins 3 à la puissance n. هذه غادي نسميها p de n. واش واضح؟ انا سميتها p de n. دابا خديت n égale à 0، يعني فيما لقيت n هنا غادي نبلاصيها par 0، يعني شنو غتكون عندي p de 0. 13 divise 16 à la puissance 0 moins 3 à la puissance 0. C'est quoi 16 à la puissance 0 moins 3 à la puissance 0? C'est 1 moins 1, c'est 0. Donc 13 divise 0. Donc la proposition est vraie pour n égale à 0، يعني يمكن نكتب p de 0 est vrai. واش واضح؟ ونمروا ليغيديتي. شنو كندير في ليغيديتي؟ عقل معايا شنو خصك دير، يعني هذا الشيء اللي غنكتبو خصك تكتبو سوا ان سيبيرور ايكال. غادي تمشي تشوف شنو هو لو بروميير اليمون ديالك. عندنا في هذا التمرين ولا في هذا السؤال عندنا سي زيرو، غادي نكتب سوا ان سيبيرور ايكال ا زيرو. يعني شنو كدير؟ كتفيكسي الان. واش متفقين؟ هي فيكسي مزيان. ومن بعد شنو كندير؟ لاحظ معايا. Supposons que P de n vrai et montrons que P de n plus 1 est vrai. واش متفقين؟ يعني قلنا كنسيبوزي P de n وخصني نمونطري، يعني خصني نبين P de n plus 1. شنو هي P de n plus 1؟ فين ما لقيت ال n غنبلاصيها par n plus 1، يعني خصني نمونطري que 13 divise 16 à la puissance n plus 1 moins 3 à la puissance n plus 1. هذه خصك تبينها. واش واضح؟ هنا ملي كنقول لك 13 divise 16 à la puissance n moins 3 à la puissance n، يعني 16 à la puissance n moins 3 à la puissance n égale 13k avec k appartient à l'ensemble n. متفقين؟ يعني هذه بإمكاني نخدم بها حيت هذه راه هي هذه. واش متفقين؟ راه بيناتهم ليكيفالونس. وهذه شنو خصني نبين في الاخر؟ يعني الا قلت لك 13 ديفيز 16 على بويسونس ان بلس 1 موان 3 على بويسونس ان بلس 1، هنا خصك تبين ليا بان 16 على بويسونس ان بلس 1 موان 3 على بويسونس ان بلس 1 ايغال 13 كا بريم افيك كا بريم ابارتي لونسومبل. هذه اللي خصك تبين ليا في الاخر. هذه عندي انا فين قلتها لكم، هذه هي بي دو ان. انا حاولت نوضح لكم الامور فين خصني نوصل. واش واضح؟ عرفنا شنو هي بي دو ان، عرفنا شنو هي بي دو ان بلس 1. يلا نبدا الخدمه دابا. غادي نحاول نبين بان بي دو ان بلس 1 اي فغي. قلنا 16 على بويسونس ان بلس 1 موان 3 ان بلس 1. قلنا في الاخر خصني نكتب على هذا الشكل هذا، يعني اون فوا كتبت على هذا الشكل هذا فان 13 ديفيز 16 على بويسونس ان بلس 1 موان 3 على بويسونس ان بلس 1. يعني شنو غادي نحاول ندير؟ نفرقها 16 على بويسونس ان فوا 16 على بويسونس 1 موان 3 على بويسونس ان فوا 3 على بويسونس 1. واش واضح؟ غادي نحاول هاد 16 على بويسونس ان نكتبها، لا تعطينا 16 على بويسونس ان ايغال 13 كا بلس 3 على بويسونس ان. هادي دابخي لو سيبوز، دابخي لو سيبوز. هادشي اللي درتو في البرويه هنا الفوق غادي نحاول نكتبو هنا. واش متفقين؟ دابخي le suppose 16 à la puissance n égale 13k plus 3 à la puissance n. يعني بإمكاني نغمبلاسي 16 à la puissance n. واش متفقين؟ alors 16 à la puissance n plus 1 moins 3 à la puissance n plus 1 égale 13k plus 3 à la puissance n fois 16. Allez, je suis 16 à la puissance n. Fois 16 à la puissance 1, c'est 16
moins 3 à la puissance n fois 3. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي نحاول نديفلوبي 13k fois 16 plus 3 à la puissance n fois 16 moins 3 à la puissance n fois 3. مزيان. 13 fois 16 fois k. انا خليتها هكا ما بغيتش نحسبها، انا نقول لكم علاش. هنا كتلاحظوا بامكاننا نفاكتوريزي 3 à la puissance n. 16 moins 3 16 moins 3 مزيان. 16 moins 3 c'est 13. غادي نحاول نفاكتوريزي ب 13 اللي تعطينا 16k plus 3 à la puissance 1. وهذه كاملة بإمكاننا نعتبروها لي k prime avec k prime appartient à l'ensemble n. Donc 16 à la puissance n plus 1 moins 3 à la puissance n plus 1 c'est 13k prime. يعني P de 1 plus 1 est vrai. واش واضح؟ يلا نمروا دابا لا كونكلوزيون. مجموعة من التلاميذ شنو كيديروا؟ كيجاوبوا على ليطاب الاولى وعلى ليطاب الثانيه صافي وكيمروا. خصك بالضروره تكتب لا كونكلوزيون. لاحظ معايا دابخي سهله ما فيها حتى حاجه. دابخي لو principe de récurrence quel que soit n appartient à l'ensemble n, 13 divise 16 à la puissance n moins 3 à la puissance n. غادي نرجع معكم من الاول وغادي نتفكروا هادشي كامل اللي درنا. قلنا اول حاجه درت الانيسياليزاسيون، بينت بان بي دو ان 0 فغي وانا بينتها. من بعد ليغيديتي قلت لكم فيها شويه الخدمه، يعني كدير البرويون ديالك فين خصك توصل. هنا بينت بي دو ان بلس 1 اي فغي. وبالنسبه لا كونكلوزيون سيت اون فراز اللي خصك تكتبها واللي هي جد بسيطه اللي نقدر نقول لكم يعني باش تزيدوا تفهموا شنو هو لو برينسيپ دو ريكورونس. هنا بينت باللي بي دو 0 اي فغي، وهنا بينت باللي بي دو ان بلس 1 اي فغي. يعني هنا لا خديت بان ان اللي هي 0 فغي في لو سيبوز ديالي، يعني شنو غادي يكون هنا بي دو ان بلس 1 يعني بي دو 1 اي فغي، حيت بينت باللي بي دو 0 اي فغي، يعني حتى الحد اللي غادي يكون موراها حتى هو فغي. يعني بينت باللي بي دو 1 اي فغي. واش متفقين؟ الا كانت بي دو 1 اي فغي فان بي دو 2 فغي، الا كانت بي دو 2 اي فغي فان بي دو 3 اي فغي. يعني وحده يعني كطيح لك الاخرى، وحده كطيح الاخرى. هذا هو علاش تسمى برينسيپ دو ريكورونس. بهكا نكونوا سالينا لا كيسيون بي وغادي نمروا لا كيسيون سي. بالنسبه لا كيسيون سي ما غاديش نشرحها هكا اون ديتاي، غادي ندير غير الموسيقى مع الكتابه. يعني الا فهمتي هاد لا كيسيون بي بهاد لي 3 زيتاب يعني اي كتابه كتبتها راه غادي تفهمها. واش متفقين؟ بالنسبه للفيتاس غادي تكون فوا 2 ولا فوا 3 على حساب واش طوال الفيديو ولا لا، باش يفهم كل شيء ونصحح هادشي كامل. باش نمروا لتمارين اخرى، يلا خليكم معايا.
بهكا نكونوا سالينا لا كوريكسيون دو ليكزيرس نيميرو 5. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم، حتى نتلاقاو في فيديو اخر. تهلاو في راسكم، مع السلامه.